बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वाज़बर वा मीम ज़ेनुन मिन व मिन hapish mim hum wa minhum. If jazm and shad are coming together, we will left first jazm word and join this word ha with mim. Second one, hapish mim hum wa minhum. Mim zabanun man, qa zabar qa, fa zabar fa, qaf fa, ra zabar ra, qaf fa ra, wa zabar wa, lam zabar wa law. ولو شين زبر لما شاء ولو شاء أمزة زبر لام لم كري زبر لا الله هبشو الله ميم زبر قاف مق تا زبر تا مق تا زبر تا مق تا لم پشوالو مق تالو وازبر وا لم كريز بالله ولا كاف زينون كن ولكن نون زبلام نل لم كريز بالله نالله هذا برها ولكن الله يا زبر فا يف عين زبرا يفعل لم بشلو يفعلوا ميم زبر لما يا بيجو رازير ياري يوري دال بشدو يريدو يا كري زبر لماد يا زبر يا أي يا بشجو يا أيو هذا باللام هل يا أيها لام زبلا يا أيها لا زازير يا زي يا أيها الذي نون زبنا يا أيها الذين ألف كري زبر ميم زبر ما نون بيشوا مدنو آمنوا